سلام كبيداتي، واش راكم عميراتي؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا ملاح، كامل تكونوا بخير ان شاء الله. وجدتكم اليوم فيديو خفيف ظريف قصير، ماشي طويل بزاف، وان شاء الله يا ربي يكون خفيف على قلوبكم. المهم قبل ما نبداو la vidéo صليوا على رسول الله اجمعين البنات، ونبداو la vidéo. La vidéo تاعنا تاع اليوم راح يكون la vidéo مع ماما ماشي معي انا. كما راكم تشوفوا هنا عندي هنا سروال، ورايحه ماما توريكم واحد راح تمقص فيه هذا السروال هذا، وتوريكم الطريقة كيفاش راح تمقص فيه. المهم انا ما كثرش عليكم الهضرة parce que نبغي الفيديو نبغي نقصر فيه، ماشي باغي نطول فيه. خليكم مع ماما ونبداو la vidéo. بسم الله. السلام عليكم البنات. بسم الله والصلاة على رسول الله. هنا عندنا سروال تاع الجين جابوا لي نقصد فيه في الطول. انا كنت ماشية نخدمو وتفكرت باللي لازم نشاركو معاكم، بالك تعدوا افاده منه، تستافدوا منه كما نقولوا حنا. السروال الجين هنا عندنا في الاول نقادوه على هذا الشكل، على خاطر les mesures غادي نديوهم منا ماشي من هاد الجهة دي، منا هاد الجهة toujours تخرج لنا ناقصه على هاد الجهة، هي عليها نعبيو les mesures المقاس نعبيوه على هاد الجهة ديال دي منا، نقادوه كيما راني مقاده. انا هنا عندي السروال العبار عندي فيه متر، مولاي قال لي يدير لي فيه متر نتاع الطول. انا هنا عندي هاي عندي هنايا متر، هنايا متر. انا هنايا تراسيت متر، تراسيت هنا بالطبشور وسطرت بالمسطره كيما راكم تشوفوا. انا كنت غادية نخدمو، بصح تفكرت باللي معليش نشاركو معاكم باش تعبيو الفائدة معايا. هنايا كيما راكم تقولوا هيا دروك هنايا نقصو، هنا نجيو لهنايا ونقصو، هنايا نقصو، نخليوه شوية هنايا على هاد الخط هذا. هنا كما راكم تشوفوا هنايا تجي نجي شوية غليظ، يجي شوية واعر القص يعذب شوية. كما راكم تشوفوا البنات دروك انا قصيت، حبيت نطول عليكم بزاف خاطر كما تعرفوا سروال الجين الكتان تاع الجين تعطل باش تقص ونقعدنا معاها، ما حبيتش نطول عليكم بزاف. انا قصيت وجبت هنا دروك هاد العطفه اللي نحيتها، خاطر السروال الجين كي نقصو ونطويو هكذا نعطفو ما يجيش شباب، ما يجيش مليح. نردولو هاد الكفافه هادي نردوها له. دروك نعاود نقص نخليه باش قدر سنتيم ولا هكذا باش نخيط، باش نعاود نخيط ندور عليها كاع. دوك نقص عاود منا يجي نعاود نقص ونوريكم كيفاش. دروك كيما راكم تشوفوا البنات هاني قصيتم قد كيف كيف. ودروك نجيبو هاد البونده هادي اللي حيناها هادي نجيبوها دروك هنايا نديرو الخياطة مع الخياطة. شوفوا البنات الخياطة هادي مع الخياطة هادي هي، ونروحو للماشينه ونبداو نخيطو. ندور باش نوري لكم، يعني نوري لكم les épingles هي، ونوريكم هنايا نديرو هكا ونخيطو هنا نيشان على هنا نيشان على الاخر، ندلحو شوية لهنايا هادي باش ما ناكلوش في هادي تاع هذا، ناكلو شوية في هاد البوندانه تاع اللي حيناها هي، ونجيو نخيطو نيشان هنايا نيشان. عارفه البنات اللي عندهم الماشينات كيما تاعي، انا جاتني شوية صعيبة، انا خدمت déjà السروال من قبل، جاتني شوية صعيبة علاش الماشينه ما تفوتليش هاد الكتان. بصح اللي عندهم الماشينات هذوك الكبار ما يتعذبوش، تجيهم مليحة، يخدموا في حق تجي ساهله، خاطر الماشينات هذوك الكبار يسهلوا غاية الخدمة. هكا ندوروا عليهم قاع. كي يجيو البنات لهنايا لهاد خاطر كيما انا جاتني لهنايا لهاد الكفة هذه اللي عندنا تاع الجين، هذه غليظة، هذه ما حبش تفوت في الماشينه، انا والو ما فاتليش الماشينه. انا كاش درت، انا حليت هنايا ب les lames، هي هاد الخياطة الاولى هذه ما تخربوش فيها، حليت هنا ب les lames وقصيت هذاك هكذا، قصيت هكذا اللي غليظة غير قد هكذا كي منا، وعاود منا هاد البليصه عاود هنا كيف كيف عاود نحيتها شغل باش يفوت لي الفاس تاع الماشينه، الرجل تاع الماشينه باش نخيط باش تجيني شوية سهلة. اللي ما عندهاش ولا ما فاتتلاش الماشينه تخيط هاد البليصه، تخيطها بيدها الابره والخيط هي، وتخيطها وتعاود تخيط وتعاود تمكنها مليح. ومن الجهة هذه منايا هادو منايا تكملوا الخياطة الدور مقياس تخيطوها، تجيو هنا تقادو هنايا كتان. واللي عندها الماشينه نتاع اللي دير السرفاله تسرفلو، واللي ما عندهاش خليه normal. حتى انا ما عنديش الماشينه تاع السرفاله درتو normal. تعمل شوية briquet باش تنحي هاد الخيوط شوية تحرقهم باش ما يتسرموش هي وصاي. ولا عندها الماشينه تاع الزيكزاك، انا عندي ماشينه زيكزاك، راني غادي نحاول نسيي بالك نخدم les zigzags. ندير له زقزاق ما يخدمليش هذا. هي البنات، ومن بعد في التالي كي تكملوا تقلبوه، تردوا الخيطه هكذا لهذا. ها كيفاش يجي البنات، ها يجي مريقل، كي تحددوه يجي مخير، ما يجي باين ما والو. كيما راكم تشوفوا البنات، دروك راني كملت السروال ونوريكم النتيجة. شوفوا البنات، انا مشيت ندير زيكزاك، ساعة زيكزاك ما خدمليش، ال machine ما بغاتش، هذا الجين الخشين ما بغاتش تفوت لي فيه. حددت، كملته وحددت، وراكم تشوفوا النتيجة. شوف جات ما شاء الله، جات كاع باينة. هي البنات، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو هذا، وكان شي حاجة استفسار ولا حاجة كاش سؤال في ال commentaire.